عسلامة، مرحبا بكم معنا. تبوني مليح باش تعرفوني شكون انا. بصح الخروي يقدر يدوه لك normal لو كان تكملي هكذا. يا والله وشوف مع وحده نعملو عينيه. انا اسمي ميليسا بن يحيى، عمري 6 سنين، نقرا سنة اولى وطلع السنة الثانية. من كنت صغيرة كنت نحب نمثل، كنت نحكم الطابلت ونمثل من كنت صغيرة. هذا هو ال ministère تاع ال PTT. يا يما حبيتوها لي. بابا وماما شجوني، وبابا دخلني ندير مسرح. بابا كي دخلني ندير مسرح وليت ما نضحكش، j'étais sérieux. تيك توك يا حوجي، كاش واحد فيكم يسالني؟ واحد قادر راه كاين، والله راك كبير، راك كبير على شجرة الكاليتوس. أنا حابة نمثل مع صالح أوقروت وعاشور. ما يخلعكمش الباك، الباك ما كان والو. ثانية بيونا. شادي مادي، واش من الفيلا ندي، هادي ولا هادي؟ هادي يا المؤمنين، يا المؤمنين. طيموشة. انت كي دايرة هاد الريحة؟ Je t'aime. ها؟ Non, je t'aime, c'est un déodorant، نجيب لك. صح، كيما راكي، كيما راكي، حبسي، وخري وخري، رجعي، زيدي، صحة. هكا. هذه مسافة امان. عندي 5000 abonnés. على الانستغرام؟ ايه، عن انستغرام. ممتازة في الدراسة تاعي، بس قرايتنا هي الصح. شعري معمر بالشامبوان. انت تاني تغسلي ليل ونهار. ونغسل بالسمانه. هاني انا ندوش من سمانه لسمانه، لاباس عليا، وساعات بالسمانتين ما يقصنيش الماء. Mais ça va pas. ايه، حنا عندنا غير اللي يفوحوا، اللي يغسلوا ليل ونهار.